إعداد أو تربيات، إعداد أو تربيات، إعداد أو تربيات، إعداد أو تربيات. أوسي تيار داعش بلا فار ساحة أعدوا لهم دائمارة سلمو وفليت اللحنم دائمارة سلمو. أعدوا لهم دائمارة سلمو وفليت اللحنم دائمارة سلمو. ذكري فاني حربي حركات جهاد تمرينون جنگ تعليمات جهاد ساتر فروت واخفاء احتياط جهاد لازم او ملزوم إمارة سلمو وفليت اللحنم دائمارة سلمو. أعدوا لهم دائمارة سلمو وفليت اللحنم دائمارة سلمو. إعداد أو تربيات، إعداد أو تربيات، إعداد أو تربيات، إعداد أو تربيات. دا اعداد همدنن همد سبا حاجة اي سلمو پر ڈگر کی دننگ او دپت سترلا شو دا گنالي اتم يوم قوات اعداد ياس محكم دا إمارة سلمو وفليت اللحنم دائمارة سلمو. أعدوا لهم دائمارة سلمو وفليت اللحنم دائمارة سلمو. أوسي تيار داعش بلا پڑھو ناکرتیر دا ہر رنگا تخنک چی پو برخامود شی سوپن برخلک ساکرتو دا دفاع او اقدام پا تقدیر